بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. حبيت اصور معاكم النهارده روتين جميل قوي كده، روتين تشجيعي عشان نتشجع. يلا كده لو حد عاوز يغسل السجاد بتاعه. مش عارفة ايه ارتباط النظافة وغسيل السجاد بدخلة رمضان ودخلة العيد. تسألوا ايه السبب؟ اقول لكم معرفش. المهم ان احنا لازم دخلة رمضان ودخلة العيد ننفض ونغسل السجاد وننضف البيت. ايه السبب؟ انا معرفش. يعني في حاجة كده، عادات تتوارثها الاجيال ورا بعض، او مثلا ايه هكذا وجدنا اباؤنا يفعلون. المهم انا طبعا الصحه على قد زي ما انتم عارفين، وبخيط وبعمل. فقلت يعني ما غسلتهاش الا لما فاض بيها بقى السجاد. فقلت المغسله، قالت لي اتصلنا بالمغسله، قالت هنيجي ناخدها، قالوا 130 جنيه. المهم قلت مش مشكله. وبعدين في ظل بقى الظروف الاقتصاديه والغلاء اللي احنا فيه ده، قلت لا، قومي يا بت كده. ورحت مشوحه بايدي كده وقلت انا هغسل السجاد. جبت كيس اوكسي ب10 جنيه وكيس كلور ب5 جنيه. وهي السجاده دي كبيره، مش بتغسل في الحمام لان هي كبيره جدا. فشلتها لما قلبنا اتقطع، طبعا طلعناها على السطوح. وجبت الخرطوم واشتغلت بقى فيها كده زي ما انتم شايفين. بحط الاريا الاول كله بوزعه، وبعدين بحط الكلور برضو بوزعه، وبسيبهم حوالي مثلا 5 دقايق، وبعدين بدعك بقى بالفرشه زي ما انتم شفتوني في الاول كده. بصراحه والله نطفت وزي الفل وما خدتش وقت. اتشجعوا يا جماعه واغسلوا الحاجه. والناس اللي عندها سقوط للحمام فوق بتاع ميه الشتاء او في سقوط، تزق فيه الميه زي الفل. تكنسي الحته بتاعتك وترشي فيها شويه ميه، وبعدين تفردي السجاد. مريحه جدا وزي الفل، احسن من الحمام 100 مره. يلا كده نتشجع ونقوم نغسل السجاد بتاعنا. انا قلت والله اصوره لكم كده ان احنا نتشجع مع بعض، واعمل بقى روتين زي بتوع القنوات اللي بيعملوا روتين دول. اجرب زيهم الروتينات، لان كانت في ناس طلبتها مني كتير، وانا بصراحه كنت يعني ما بعملهاش. فالحافظه دي كانت عندي برضو، كانت مركونه برضو كده. لما اتوسخت قلت لا يلا بقى بالمره، تشجيع بتشجيع اما اغسلها. وفرنا ال 130 جنيه اللي كان الراجل هياخدهم. برضو بليتها ميه الاول، وبعدين كبيت عليها الاريال وشويه كلور برضو صغيرين. ويا جماعه الكلور كمان قبل ما بينضف بيعقم، يعني مثلا كده السجاده اتغسلت واتطهرت وتعقمت في نفس الوقت. الكلور يا جماعه معقم قوي جدا وقاتل البكتيريا. بس نحذر منه، ما تكون يعني نحذر منه عشان الهدوم الغاليه ما يجيش عليها. انما السجاد والمفروشات اللي هي الحاجات دي القويه دي، ننطر كده مع الاريال مع الميه، ما يبقاش مركز مره واحده عشان ما يعملش بقع. فغسلت الحافظه هي كمان بالمره. كل سنة وانتم طيبين يا حبايبي بمناسبة رمضان. يا رب يجعله كده رمضان مبروك علينا جميعا يا رب. السلام عليكم يا حبايبي.